صباح الخير حسن. عبدو قايم على حاله حرب الله مولاها. درية وعمك بدهم يجيبوا له وكلفهم الموضوع ثروته. ورانا شغل كتير بدنا نخلصه. بدي راس عبدو وكل عيلته عايشين. بدك تبيع كبيرنا وتاج راسنا وتروح مع جماعة عبدو؟ يلي بده يوقف معنا لازم يعرف انه عركتنا ما سهلة. رجع لعند عمك وقل له انه هاي الحرب ما رح تخلص الا بموته هو وكل مين فيه واقف بصفه. خلونا نقرا الفاتحة. العربجي يومياً 10 المساء خلال شهر رمضان المبارك على LBCI.